اهلا وسهلا بالمهاجرين الجدد، اهلا وسهلا، اهلا بيكم، اهلا وسهلا بالمقيمين في امريكا. كور اكسيدنتس ان امريكا، حوادث سيارات في امريكا، اهلا وسهلا. مش لازم تعرف انجليزي يا سيدي، مش لازم خالص، بتفك الخط. اهلا وسهلا بيك يا استاذ، اهلا وسهلا بيك يا مدام، اهلا وسهلا بيكم، شرفتونا. ما عليك ان انت تعرف تعمل كاكا وبيبي، اهلا بيك، اهلا وسهلا بيكم في النادي. هما الاثنين الكاكا والبيبي هتبقى زي الفل. بودلي انجريز، اصابات جسديه، وانت ماشي في امريكا يا سيدي وحد ضربك بالعربيه، حظك وهناك لو عملت بيبي، حظك وهناك لو عملت كاكا في العربيه. يا هناك يا هناك، ده دعوه الحاج فتحي والحاجه فتحيه، هم قاعدين على الترعه رابطين الجاموسه وبيبص لها كده، هم بيسمعوا في ساعه مغربيه ام كلثوم الليل وحرقه الاهات، ويبص لها الحاج فتحي كده ويبص لها ويضحكوا لبعض وفي سر، ويقول كنت فين يا لحمه لما كنا جزارين. ده حظك يا بني ادم، جود لك، بريك ا ليج، كولبو دي فورتونا، ضربه الحظ يا بني ادم، لما تكتب لك بتجيلك الاسعاف وانت عامل البيبي والكاكا في العربيه. انت والمدام، مدام لما تعمل بيبي وبتعمل كاكا في العربيه وبينقلوها للمستشفى، دي يا بني ادم فيها تعويض، فيها تعويض، ريستيوشن فيز في امريكا يا بني ادم. يا حظك يا بني ادم، بقول لك الحاج فتحي والحاجه فتحيه داعيين لك، وهم ماسكين الجاموسه على الترعه وهم ماشيين بيدعوا لك يا بني ادم. الدعوه استجابت يا بني ادم، عملت بيبي وعملت كاكا، عملت كاكا فيها فلوس. هيخش فيها انشورنس كومباني، شركه التامين يا بني ادم، وهيخش فيها كمان الديفنس اتورني، ده اللي هي محامي الدفاع، وبيتفاوضوا بيعملوا نيجوشيشن عشان هتاخد كام فلوس، هتاخد كام فلوس. الدنيا هتحلو معاك انت والمدام، وتروحوا بقى تجيبوا ايس كريم وتعيشوا الحياه الحلوه، الدنيا هتلعب معاك. امك دعيالك، امك دعيالك، وانت بتتفرج على المسلسل مرمي قصاد المسلسل وعمال دماغك شغاله ما بتعملش حاجه. مش لازم تفهم انجليزي يا بني ادم، مش لازم تكتب، مش لازم تتعلم. اهلا بيك في امريكا، اعمل كاكا، اعمل كاكا يا بني ادم، واعمل بيبي، هتبقى الحياه زي الفل. ربما تأتي الرياح بما لا تشتهي السفن، ومش لازم يا بني ادم تعليم، تعليم ايه؟ مش لازم يا بني ادم انجليزي، مش لازم، مش لازم، مش لازم. انت عمال تقعد قصاد المسلسلات ودماغك خلاص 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 اتعملت، فكرك اتعمل، مش لازم انجليزي يا بني ادم. طول عمرك بتعمل كاكا، طول عمرك بتعمل بيبي، ما بتاخدش فلوس، لكن بتيجي امريكا اهلا وسهلا، لا بتعرف انجليزي ولا بتعرف لغه ولا بتعرف اي حاجه، وبتعمل البيبي في العربيه والكاكا في العربيه وبتاخد فلوس. يقول لك امريكا وحشه، اقول لك امريكا وحشه، بيقولوا لك كده امريكا وحشه، امريكا وحشه يا بني ادمين، بتعمل كاكا في امريكا وبتاخد فلوس في حوادث السيارات، عايز ايه تاني يا بني ادمين؟ احمدوا ربنا يا بني ادمين.